في هاد اللقطة هادي غيبان فيها حجيب معصب على المشارك اللي غنى قدامه، بحيث انه ما كانش موفي بزاف ديال الشروط ديال الغناء ودار بزاف ديال الاخطاء قدام لجنة التحكيم. ولكن رغم ذلك تعاطف معه العنصر النسوي اللي في لجنة التحكيم اللي كان كيضم نجاة عتابو والداودية. هاد الجوج هادو حاولوا ما امكن باش يخليو. ملي تبغي تشري السماعة ديال الاذن ما تقلبش على الرخيصة، قلب على اللي مزيانه واللي كتسمع مزيان. يعني ما كاينلاش ترفع صوتك باش انه يسمعك، ما غتبقاش هاد القضية هادي عندكم في الدار. هاد الجوج هادو حاولوا ما امكن باش يخليو حاجب يوافق على هاد المشارك من خلال العاطفة ديالهم. بغيت نعرف الراي ديالكم على القرار ديال حاجب، واش متفقين معاه في الصرامه ديالو ام كيجيكم كيبالغ في الامر وانه كيقصح مع المشاركين؟ شنو بالكم نتوما؟ وجاب بيتك.